وهنا نغنوا ونطبلوا ودرناهم كامل نهار الخميس. قالت لنا نهار الخميس ماذا بيا لو كان نتوما راكم في القطب الجامعي نتكاتفوا نسيو اورغانيزيو مسيره صامته صامته، نبانوا بما بيناتنا، ما كاينش اللي توشينا. مسيره صامته تخليدا لروح الشهداء، تخليدا لضحايا الارهاب، تخليدا لخوتنا اللي ماتوا في البحر، الناس اللي تعاني. نهار برك، نهار برك خو هذا الغناء. ما انا مانيش contre، انا نحب الغناء كامل، بصح نهار parce que اللي كان نقعدوا هكذا كاين عباد يقدروا يتوغلوا، يقدروا يجرونا للاسوء، ولا راحت الاسوء ما عندناش حل. بصح لو كان نتكاسوا باذن الله، بصح لو كان خويا انا ويسمع معايا بصح شهر وحنا نغنوا نهار ما نقدروش نسكتوا. وإلا عجبتكم نيتي شوفوا كيفاش نديروا.